الدكتور محمد فؤاد الشبيهي من اللجنة المنظمة لألعاب الصحة في دورتها الثانية. كما تعرفوا في مدينة مكناس منذ السنة الفارطة تنظيم ألعاب جماعية رياضية للمهن الطبية، فيها أطباء وأطباء الأسنان صيادلة وجميع المهن اللي تتعلق بالطب ولا بالصحة. فاحنا في هذه الجمعية ديالنا تنحتضنوهم. هذه الدورة الثانية والحمد لله تتعرف واحد النجاح كبير. كاين 350 مشارك، كاين معنا مشاركين من طنجة، من وجدة، من اكادير، وكاين واحد السباح اللي جا من الولايات المتحدة الأمريكية، مغربي قاطن بالولايات المتحدة وجا وتيشارك معنا. فكما تشوفوا كاين إقبال كبير، وحنا تنطمعوا باش يرجعوا هاد الألعاب عالمية، وغادي نحاولوا ان شاء الله تنظيمها في كل سنه. وكاين واحد الاقبال بالنسبه للمستشارين اللي حتى هما معنا وتيساعدونا، وتنظن بان هذه غتبقى سنه، وغادي نحرصوا باش مدينه مكناس يكونوا العاب عندها اللي غادي تدخل في نطاق الاحتفالات ولا التظاهرات اللي كاينين في مكناس. ونطمعوا باش يمكن كاين لو سالون دو لاغريكولتور المعرض الفلاحي، وترجعوا هذه الالعاب عالميه، العاب الصحه اللي ان شاء الله تنتمناو التوفيق للجميع. وتنشكروا. شنو الهدف ديالكم من اقامه هذه الالعاب؟ فالحقيقه الإقامة هو التعارف ما بين المهن ديال الصحه. كاين التعارف، وعندنا حتى اهداف اجتماعيه من الجمعيه ديالنا. فاحنا ان شاء الله غادي نقوموا بحملات طبيه، يمكن حمله الدخول المدرسي، محافظ محفظه التلاميذ. فعندنا كاين توجيه رياضي وتوجيه اجتماعي. عزيز الوزاني المكي، رئيس نادي القوس الذهبي للرمايه بالنبال، والرئيس الشرفي للاتحاد الافريقي للرمايه بالنبال. احنا شاركنا مع الاخوان ديال الصحه والصيدليه في هذا الالعاب ديالهم هذه السنه. اولا حاولنا نعملوا لينيسياسيون لي جون، وثانيا يمكن يكون شي مباراه خفيفه غدا ان شاء الله على حسب البعد، علاقاش هنا ما كاينش لا ديستونس اللي تصلح. لقاش لي ديستونس ديال التيرانر كاين 30 50 70 وحتى ل 90 متر. وتنحاولوا نشطوا هذا الجو مع الاخوان ديالنا ديال الصحه وديال الصيادله. Je suis Madame Ben Azdous Khadija, la responsable de le tir à l'arc. Alors, la discipline diana, on a deux tranches d'âge, les moins de 35 ans et les plus de 35 ans. Alors, pour les moins de 35 ans, on a à peu près une trentaine de participantes. Pour les plus de 35 ans, on a à peu près une dizaine. Alors, on a chaque tranche d'âge, une médaille pour les gagnants. Alors, nous avons l'initiation des jeux, mais Inch'Allah, on a la compétition. Donc, on va commencer à 10h du matin. On va commencer les juniors ou les seniors. Je suis kinésithérapeute de l'école IFMCP de Meknès. كانت هذه أول مرة ديالي المشاركة في les jeux de la santé. أنا في الكاتيجوري تاع التير على الارك. كانت مزيانه. درنا اليوم انيسياسيون باش غدا تكون لا كومبيتيسيون ان شاء الله، وكنتمنى الفوز بالميداليه الذهبيه. دكتور فرحي، اختصاصي في التشخيص بالاشعه. النوع ديال الرياضه اللي غنشارك فيها في هذه الالعاب هو كره الطاوله بيمبو. بيمبو عندي معاه تاريخ طويل من ايام الدراسه في كليه الطب وفي مستشفى محمد الخامس. كانوا الداخلين كلهم تيشاركوا، كنا كنديروا مباريات وكنديروا، وهذا الشيء الحمد لله تيبشر بالخير. والرياضه راه مساله مهمه بالنسبه للصحه كما قال الاخ قبيله، وبان هذا ونتمنوا على الله. تنشكروا بعدا الصيادله اللي خداو هذه البادره، وتنشجعوهم باش يزيدوا في هذا سميتو، لان الرياضه
كتعطي واحد النوع ديال الحيويه للجسم وواحد يعني اش غنقول لا فيفاسيتي، والانسان كيولي يعني ما كيديهاش في حوايج اخرين. جيهان بن حليمه، انا لا ريسبونسابل ديال لا ناتاسيون في لي جو دو لا سونتي. دونك هاد لي جو دو لا سونتي واحد ليفينمون اللي اون اورغانيزي في مكناس، سي سورتو بور لا فيل دو مكناس. بغينا مكناس ترجع لها ديك البهجه ديالها ويرجع لها داك النور ديالها اللي كانت مدينه عطات بزاف ديال الرياضيين ومازال ان شاء الله غتعطي. دونك شجعنا بزاف ديال الناس باش يجيو يشاركوا، الناس اللي في الدومين ميديكال بيان سور في الكور ميديكال، كو سوا يعني الناس اللي في سن اكثر من 35 او لا اقل من 35 يعني لي بروفيسيونيل ولي ستوديون. دونك لا ناتاسيون هذا العام ان شاء الله غادي تكون على جوج ديال المباريات ديال النساء وديال الرجال بوحدهم، ولي ترونش داج يعني تكون عندنا سن فوق 35 سنه هذه يلعبوا بوحدهم، وتحت 35 سنه يكونوا بوحدهم، وكلشي ان شاء الله يربح دي ميداي، كلشي يخرج فرحان ان شاء الله من هذه التظاهره. Nadir Ben Oueda, aujourd'hui je suis un participant ici dans le club de pharmaciens de tennis ici à Meknès. Je suis dans la catégorie de natation. Et aujourd'hui on a fait les entraînements, ce qui fait j'ai classé deuxième. Je suis pas très satisfait, mais bon, j'essaierai de faire de mon mieux demain, Inch'Allah. دكتور لبنى الغلوسي، طبيبة أسنان في مدينة مكناس. أنا كنضم هذا في نطاق ألعاب الصحة في مدينة مكناس، الصحة والرياضة. كنضم لو جو ديال لا بيتونك اللي هي الكرة الحديدية، وعندنا دو ترونج داج، عندنا جوج أنواع ديال السنين. عندنا الناس الكبار ستادير سيغتان اج اللي هما بحالي هكا، وعندنا لي جون كون فودري بيان انتيغري dans cette discipline qui est connue beaucoup plus par les vieux, mais on voudrait bien qu'ils aiment le jeu et qu'ils y participent. المهم l'essentiel le but ديالنا هو نعرفوا بالكرة الحديدية، ونعرفوا نلموا التلاميذ والطلبة ديال الصحة. إذا في نطاق الصحة والرياضة كندفعوهم باش يحبوا هذا. والأنسة سارة لعبت مزيان الحمد لله، وفقات، والمرأة عندها واحد الحضور كثير في الكرة الحديدية، لأنها هي كتطلب الملاحظة وكتطلب لا بيرسبيكاسيتي. La femme elle est connue par le fait qu'elle soit perspicace, donc elle réussit et beaucoup de femmes adhèrent à la pétanque. وكنتمنى التوفيق للصحة والرياضة ومدينة مكناس إن شاء الله، ومن حسن إلى أحسن إن شاء الله. Ben Saïd, un joueur des échecs. Je participe à l'événement de la santé اللي تدار هذه لا دوزيام ايديسيون ديالو هنايا في مكناس. صراحه لا كاليتي ديال لي جوغ غتكون مزيانه ان شاء الله، لحقاش يكونوا دي كونكورون مزيانين، وسي لوكازيون باش نشوفوا دوطخ كوليغ اللي غنلعبوا معاهم ان شاء الله، وتيستي لا كومبيتونس ديالنا في هاد لا ديسيبلين ديال لي زيشيك اللي تنعتبروها لا جيمناستيك ديال ليسبري، و ان ديبا ديال لا بونسي ان شاء الله. و لو بلوز امبورطون في هذا ماشي هو دو غانيي ولا دو بيردر، مي بلوتو اننا نتعرفوا على دوطخ جون اللي معنا في هذا لو دومين هذا د لا سونتي، و تنتمناو ان لو فير بلاي يكون هو لو بلوز امبورطون في ليفينمون، وكل شيء يدوز مزيان. Je suis docteur Hayat Gmoun, je suis vétérinaire inspecteur. C'est ma première participation aux Jeux de la Santé en tant que superviseur des Jeux d'échecs. Je fais partie en même temps du comité d'organisation. Pour moi, les Jeux d'échecs, c'est un sport qui fait travailler les méninges. C'est très important. J'encourage les gens à y participer. Malheureusement cette année ما كانش عندنا لي بارتيسيبون بزاف في هذا لو جو، ولكن ان شاء الله لي زاني بروشين ولا لي زيديسيون بروشين يكون عندنا. شحال هذا العام عندنا 3 بيرسون، دونك حنا اون اتون يكون 3 بيرسون ثلاثه المشاركين اللي عندنا. ان شاء الله في لي زيديسيون بروشين كنشجع الناس باش يجيو، زعما كندعيهم باش يجيو يشاركوا في هذا لو جو باسكو سي امبورطون. و لي بري لحد الان اللي ربح غادي يدي ان بري، باقي ما عندناش اون ايدي زعما صراحه بيسكو يا كو 3 بيرسون، دونك اون فا انتامي لو جو اون اتوندون اللي ربح بيان سور عنده ان بري. ناجيه سداوي من لانستيتو اف ام سي بي في مكناس. عندي دي ستاجير جاوا باش يشاركوا هنايا في الفوت في تيغ لارك وفي لا كورس، وكنتمنى ان شاء الله نربحوا ناخذوا شي جائزه حتى حنايا ونتوجوا حتى حنا بشي اول مشاركه لينا هنايا. وشحال العناصر باش مشاركين؟ فوالا عندي 17 اللي مشاركين، وكل واحد في كاتيجوري مختلفه على يعني كما قلت لك عندنا في لا كورس وعندنا في الفوت وعندنا في تيغالارك. كيف جا التفكير ديالكم باش تشاركوا في هذا؟ ضروري كنبغيو شويه ديال
نموتيفيو لي ستاجير ديالنا يبدلوا الروتين فكنبغيو ديما دي زاكتيفيتي جداد.